لكم انكم soit تصبروا 15 يوم وتسكنوا، تديو حوايجكم quoi باش تسكن، parce que impossible تسكن، soit تدخلوا تتفضلوا. Mais بصح كي تتفضلوا ما كان عندكم حتى حاجة تبداو تعيشوا بها. Autrement dit يا جماعه، هاد السكنة حاليا راهي غير صالحه للسكنه. باب الري. D'accord. باب الري. اني جايك خويا العزيز. المشكل الكبير ماهوش في ندخل للدار نسكن، اللي عندي المفتاح ندخل في اي وقت، ياكم معايا صح خويا العزيز؟ ما عندناش. ما عنده حتى. داو بكل، داو اللي دا بكل، دينا المفتاح بكل. اللي دا المفتاح. جماعة اللي ما داوش المفتاح اللي جبتوه لهنا، دوك نبارك. خليونا مش حكاية المفتاح، خلينا الراجل يهضر. يا جماعة. واللي توصلوا الكلمة يهضر. خليني نكمل. روح تفضل. نزيد نوصل لكم معلومة المهمه، اللي راح يدخل درك يسكن في اي برطمه قادر في اي وقت يجي يخرجوا اي واحد يقول له وي داري. راكم معايا؟ سمعتوني كامل هذه؟ بارك الله فيك. Problème تاع les étages. علاه؟ Il y a un problème des niveaux خويا العزيز، فهمتني؟ درك مادام l'entrée principale تاع l'acquéreur ماهيش باينه، راك معايا؟ ادخلوا سكنوا على روحكم، بصح في اي لحظة قادر نجي نقول لك خويا هذه داري على حساب العقد اللي عندي. واللي معايا. كان مفاتحه صديقي وعلى هي حساب مازال يا اسمح لي مازلنا موصل. درك انا واش راح نقول مع عمي عبد الغني اللي راهو مضرور، يا بابا يا بابا يا بابا، اللي راهو في حاله يتفضل يسكن، بصح يسجي روحه في اي لحظة او ي déménage. لا ما نقدرش نعرفوا درك من عند حبيبنا منا منين. درك خونا العزيز il n'est pas apte باش يمد لك المعلومات هذه. صحيح، تدير من عند السلطات المعنية. بارك الله فيك. هذا المشروع راهو تاع دولة ماهوش تاع خلف الله. بارك الله فيك. ثم دركا الجمعية راهي قاعدة تمشي في هذه الامورات، في هذا المشكل الكبير تاع les niveaux concernant هاد les tours و concernant les R+5. درك حنا اسمح لي، هذا جماعة راهو رايي شخصي، اسمعني مليح. اكثر الناس اللي مضروره عندهم دخله منا وعندهم تجي تغطي على راسها، دخلنا. تجيب معاها قرعه غاز، وفي الليل يرقد بالشمع. راكم معايا؟ اللي قادر يعيش هذه يا جماعة يعيش، وهادو كامل يصراو بوثيقه رسمية بين l'acquéreur والمرقي يا جماعة. اللهم اشهد فاني قد بلغت. يا خويا المشاكل.